بيستاهلوا يحملوا اسمي، هيك بيعملوا الأولاد. شوفي في عندي بنت أحسن من أولادي كلهم، أنا ماني بحاجتهم وما بدي منهم شيء. هاتي بنتي. ما هيش بريتا مرت ابنك، وكاران بيكون ابنك كمان. لولا كاران ما كانت بريتا عاشت معنا، لهيك لو سمحت لا بقى تقول هالحكي مرة تانية. شو ما عملوا كاران وريشاب هنن ولادك. أختي، أنا بعتبر بريتا إنها بنتي حتى من قبل ما تتزوج من كاران، لهيك ما بتفرق عن أولادي شي. إذا خلصت عمي يا ريت تاخذ الدواء تبعك هلا. بنتي قربي، لا تبهدليني قدام أهلي لحتى ما يستوطوا حيطي. شو حكيت؟ بعدين ما في حدا غريب بيناتنا، هي أمك الحنونة يلي قاعدة جنبك، ومرتك قاعدة قدامك وعم تبتسم، وأختك أكيد مانا غريبة عنك يعني، وأنا بتعتبرني بنتك، ليش بدك تسكتني؟ ولا بس عم تضيع وقت؟ يلا طيب خود الدواء. طيب رح يلا بسرعة. أخذته، شكرا لك. دور الشاي. سوناكشي، ليش واقفة عندك؟ تعالي اقعدي معنا. منيح، اجا كاران، الي حديث طويل معك بس بعدين. ليش شو القصة؟ وين بيهو؟ بيهو راحت على عيد ميلاد رفيقتها بالمدرسة وأنا بعد شوي رح جيبها. سونا امسكي أعصابك، لا تتوتري. بس الحفلة خلصت ما هيك؟ مين اللي قال لك إنه خلصت الحفلة؟ هلأ وصلتني رسالة من أمها لديشا وقالت لي إنه الحفلة لسه ما خلصت لهلأ. خليني ورجيك شو بعتت لي. ليش سوناكشي مرعوبة كل هالقد؟ أنا يلي عملته كان غلط كبير. في حدا خطف بيهو من قدام عيوني، بس أنا كيف بدي أخبرهم بدون ما يلوموني؟ ويلي خطفها لهلأ ما اتصل وطلب الفدية. لو يتصلوا ويعرفوا منه برتاح. وين سيمي لهلأ؟ كان لازم تكون هون مع البنت. مرحبا يا شباب. شو ما عرفتوني من صوت؟ مرحبا يا رفيقي، طمني عنك. أهلا وسهلا، كنت ناطرك طولت. لما اتصلت فيني قلت بدك تعرفني على شاب، بس مو متذكر شو كان اسمه. يمكن قلت لي فيكي؟ ليكو موجود. ها مرحبا يا صديقي، تشرفت بمعرفتك. ورح أرفق على الشباب راجو وماهيش. مرحبا يا شباب. فيكي فين؟ فين فيكي؟